بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي هنعمل القطع باروطه. هي طبعا بيقولوا عليها بالدقيق الكامل، ربع البر القمح يعني. فهو لو عملوه بس بدقيق القمح كده، عشان مره عملته قبل كده نشف وبعمل ده الخشبه تمام. فهما يعني مجرد كلام. هنعمل دلوقتي ايه؟ دي كوبايه ونص، كوبايه ونص دقيق اسمر، وكوبايه اللي هو الابيض زيرو، او بيقولوا عليه مايده في الخليج، مايده واحد، كوبايه مايده تمام. هنحط هنا واحد معلقه ملح صغيره. احط كوبايه ميه، الكوبايه دي كبيره، الكوبايه دي كبيره اللي هو بيقولوا عليها احنا عندنا مج تمام. احنا هنعمل العجينه وترتاح حوالي نص ساعه. العجينه تبقى كويسه، لازم ترتاح. بسم الله الرحمن الرحيم. لو احتاجت يا جماعه شويه ميه حطوا لها، لان حسب الدقيق زي ما انا قلت قبل كده، الدقيق ممكن يزود يا اما نقص. يعني ده هيحتاج نص كوبايه ميه او ربع كوبايه ميه. ربع كوبايه ميه. نعمل كده واحنا ايه؟ نعمل معلش الصودا بتاع الضغاطه بنعمل فيه بعمل اكل قلت بالمره يعني. ولازم تبقى طريه شويه، ونقعد ندعك فيها حوالي 10 دقايق. وبعد ما ريحت قطعتها كده يا جماعه. هنحط شويه زيت على كل واحده، وهنريحها وهنرجع تاني. شوفوا دلوقتي انا عملت ناحيه عشان طبعا ما نطولش عليكم كتير. وهاخد اوريكم كام واحده دلوقتي. هاخد يا دوبك 3 واعملهم، واسخن في نفس الوقت عشان لازم الصاجه تبقى سخنه جدا واحنا بنحط عليها بسم الله الرحمن الرحيم. تمام كده. هوريكم 2 أو 3. هنحط كده هو شبه الفطير تقريبا، شبيه يعني في الفطير. ما تخافوش لو اتقطع منكم عادي، لو اتقطع منكم عادي خالص، عشان ده اصلا دقيق مش زيرو. ده مش زيرو، الزيرو ما بيتقطعش بالطريقه دي. ده اللي هو دقيق العيش بتاعنا البلدي مع كوبايه يا دوبك زيرو، عشان كده بيتقطع منه كده. خلاص ركزوا بقى في الحته اللي جايه دي كده زي المروحه اهي. عملتها زي المروحه كده. تعملها كده. ما تخافوش لو اي حاجه طلعت جيبوها حطيها على هنا عليها تاني، ولفيها بالطريقه دي اهي. وفي الاخر حطيها تحت، دوسي عليها، ما تخافيش خالص اهي. نعمل واحده كمان. هي عشان مريحين العجين، بص بتفرد معانا بسرعه. لازم العجين يرتاح على الاقل ساعه، نص ساعه كده يعني.
لازم العجين يرتاح. كده هنحط زيت المادة اللي بتخليه يبقى مورق وبيستوي مننا بسرعة يا جماعة. هو ده كده لازم يتحط له زيت. خلاص دي هجيبها كده عشان اوريها لكم ايه مظبوطه اهي. بصوا يا جماعه كده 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 كده. بصوا عامله ازاي اهي. هنعملها كده هنعملها كده. هخلص انا اللي عندي كله. باقي عندي كمان 2 هخلصه واجي نشوف هنعمله ازاي على النار. تمام. بصوا يا جماعه انا هوريكم دلوقتي انا عملت واحده وانا بوريكم دلوقتي عشان بس ايه مبقاش في كتير فيديو كبير يعني. كده لازم الصاجه تبقى سخنه. لو مش سخنه العيش هينشف منك. تمام. ما بياخدش دقيقه اهو. بص اعمل ازاي. احط دي اهي. بص الصوت عشان ده سخن. هوريكم بفرده ازاي. بصوا اعمل ازاي عشان ريحته. العجين لازم يرتاح فبعمل له كده اهو يا جماعه. يا رب يكون واضح. وخلي في نفس الوقت بدنا على ايه على النار. مش هحط زيت ولا اي حاجه. هو في زيته كده. ما تخافوش افردوا كده بس. ما توسعيش دايره عن كده. لو بقى رفيع زيادة على اللزوم هينشف منك برضه. بتاخد دي يا دوبك 5 دقايق على النار. كده هحط اللي بعديها اهي. كل ما نكون 3 حبات ادي 1 2 3. كل ما نكون 3 حبات نعملها كده. بصوا اهي. سخن جدا على فكره. بصوا مورق ازاي يعني. بصوا اعمل ازاي. مورق جدا جميل. ده يتحفظ على طول. خلي بالكم من على النار هيتحفظ على طول. لو ما عندكوش حاجه زي دي تحطوا فيها الخبز حاجات زي كده دي بغطا. تمام. حطوا في اي حاجه. هاتي زي كده فويل. بصوا حطوها في الفويل كده وقافلينها. حطوها في حاجه زي كده. ما عندكوش بس كفايه الفويل. اهم حاجه يتقفل عليها كويس. هعمل كمان. ودلوقتي احنا كده خلصنا خلاص الحمد لله.
دي كمية كلها، دي يا كوباية وكام، احنا عملنا كام يا جماعة؟ كوباية ونص دقيق اللي هو العيش البر، وعملنا كوباية دقيق ابيض، عمل كمية كبيرة. 3 4 5 6 7 8 9 10 حبات. العيش كله حلو، جربوه، حلو جدا. بصوا عامل ازاي مورق، ده اللي كنت مقطعها معاكم اهي، اهو، من هنا والشفا.